بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع الشخير موضوع بيؤثر على الحياة الاجتماعية في الأسرة نظرا لعدم قدرة الشخص على النوم بجانب الشخص الآخر أو حتى في غرفة مجاورة، وده ممكن يصل في بعض الأوقات إلى حالات الطلاق نظرا لعدم القدرة على التعايش. وقد يتقبل المجتمع الشخير من الرجل ولا يتقبله من السيدة. يعني الست ممكن تستحمل زوجها وإن هو بيشخر، والراجل ما بيستحملش زوجته. طبعا ده بيؤثر على السيدات كتير وبتوصل لتأثيرهم على حياتهم النفسية. كمان عدم قدرة أو عدم رغبة الشخص في إبلاغ الطرف الآخر إن هو بيشخر، مش عايز يقول له، مش عايز يضايقه، مش عايز يطلعه على الموضوع، فبيتقبل وهو ساكت. الحاجة التالتة إنه أحيانا خلاص بيحصل نوع من أنواع التعود بالذات من السيدة للرجل على الشخير، وبيعرفوا يتأقلموا في حياتهم المجتمعية عادي. وخد بال حضرتك إن الشخير بتاع الأطفال مختلف تماما عن الشخير بتاع الكبار. ده حتى الكبار بيبقى معتقد ان عنده زي الاطفال لحميه في انفه، فيجي يقول لك يا دكتور انا بشخر اصلا انا عندي لحميه في الانف. ده اعتقاد الناس، تخيلهم، تصوراتهم. الحقيقه الحلقه ديت انا عايز اكلم حضرتك عن الشخير عند الكبار فقط. الاطفال ده لها حلقه اخرى. اسبابه ايه، المضاعفات الطبيه ايه، المشاكل اللي ممكن نقابلها، وازاي نقدر نتعامل مع الموضوع دوت او ازاي نحله. السلام عليكم ورحمة الله. أنا دكتور محمد قطب، أنا بروفيسور وأستاذ جراحة الأنف والأذن والحنجرة. الحقيقة الشخير بقول لحضرتك إن ده مشكلة مجتمعية ومشكلة طبية، وعادة الشخص ما بيروحش للطبيب يقول له والله أنا بشخر، لأنه هو غالبا لا يدرك إن هو بيشخر. اللي بيدرك دايما الزوج أو الأسرة المحيطة أو بعض الأصدقاء. وكمان المريض ما بقاش منزعج لهذا الموضوع لأن هو مش مدرك ليه، لكن اللي بينزعج الناس المحيطة بيه. وبالتالي عادة المريض ما بيروحش للطبيب يقول له ان انا بشخر الا لما يكون بيدفعه الناس الاخرين المحيطين، وهو بيروح بدافع ان هو الناس متضايقه، مش هو اللي هو بيبقى متضايق شخصيا، هو بيبقى نايم مش واخد باله من القصه دي. كمان مفيش عياده اسمها عياده الشخير، وما بيبقاش عارف المريض مين هو الطبيب المختص بقصه الشخير دوت، او ايه هي اسبابه، او ان احنا ازاي نتعامل معاه. واحيانا الشخير ده بيبقى بسيط، واحيانا بيبقى شديد، والبسيط او المتقطع او اللي ما يجيش الا اوقات واوقات خلاص المريض بيبقى متعود عليه واخد عليه. انما احيانا الشخير بيبقى شديد جدا جدا جدا، ويصل في بعض الاحيان لحاجه اسمها انقطاع للتنفس اثناء النوم، وده هنتكلم عليه دلوقتي في خلال الحلقه بتاعتنا. تعالوا بقى احنا عايزين نشوف اول حاجه يعني ايه شخير. الشخير ده صوت بيصدره الشخص أثناء النوم. طب ليه بيحصل؟ بيحصل عشان مجرى التنفس بدل ما كان واسع بقى ضيق كده اهو. أنا هشبه لحضرتك كده تشبيه بسيط، لو في تيار هواء جامد بره جدا والشباك مفتوح فتحة صغيرة تلاقيه بيعمل صوت وبيصفر. لو الهواء جامد ومجرى التنفس واسع أو الشباك مفتوح ده معناه إن ميبقاش فيه صوت. يبقى الصوت دايما بينتج عن ضيق في مجرى التنفس. اللي احنا عايزين نعرفه بقى فين اماكن اللي بيحصل فيها الضيق ده اللي يترتب عليها قصة الشخير. اول سبب بقى هو الانف، وده عند معظم الناس الحقيقة. ايه اللي في الانف؟ لو الانف فيها ضيق في مجرى التنفس. طب ايه اللي يعمل ضيق في مجرى التنفس؟ اول حاجة اللي اسمها حساسية، او اللي احنا الناس جرت العرف بتاعها في وسط المجتمع او بالعامية بيسموها جيوب انفية. دي احنا اتكلمنا عنها في حلقات سابقة ممكن ترجع لها، لكن باختصار الأنف ما بتتقبل اللي بتشمه فبتتعب، فيحصل احتقان في الأغشية المخاطية، يترتب عليه اسمه تضخم في الأغشية المخاطية أو تضخم في غضاريف أو قرينات الأنف، ودي بتساعد انسداد الأنف. واحنا كلنا بنبقى عارفين إن ممكن يجي لي دور زكام أو حساسية أنفي تتسد، إنما لما بناخد العلاج بتختفي. انما تبقى المشكله لو القصه مستمره والمريض ما بيتعالجش، فاذا مجرى التنفس بقى فيه ضيق على مدار الوقت. كمان انحراف الحاجز الانفي، بس انحراف الحاجز الانفي لوحده ما يتسببش لا في ضيق التنفس قوي ولا حتى في الشخير الا اذا كان مصاحب لتضخم الغضاريف. كمان اللي عندهم زوائد لحميه في الانف كتيره كبيره ناتجه عن الحساسيه المزمنه. الأطفال بقى، وده مش حلقتنا النهاردة، بيبقى عندهم حاجة اسمها لحمية خلف الأنف. دي قصة تانية نتكلم عنها في وضعها، لكن ما هياش اللي تبقى موجودة
في الكبار وتبقى داخل الأنف وتبقى عاملة لي مشكلة الانسداد، أو بمعنى أصح ضيق مجرى التنفس ومن ثم الشخير. السبب التاني ده، وده سبب مهم جدا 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 في ذات الناس الكبار السن شوية، ألا وهو ترهل سقف الحلق. إيه سقف الحلق ده؟ ده الجزء اللي هو لما نفتح الفم نلاقيه واقع كده، ده بيبقى ضعيف، بيبقى طويل، بيبقى كبير في الحجم، بيبقى مترهل. مترهل يعني ايه؟ يعني ضعيف كده اهو. وده ينتج عنه ايه؟ بالذات لما الشخص يكون نايم على ظهره، دوت بيبقى واقع على مجرى التنفس كده، وبالتالي يعمل اصوات مع الاهتزاز جامد مع دخول الهواء. حتى الشخص اللي الموضوع عنده مازال بسيط تلاقيه يتقال له من مثلا الزوجة لو سمحت نام على جنبك، فلما ينام على جنبه سقف الحلق يبتعد عن مجرى التنفس، فتلاقي الشخير قل جدا أو حتى اختفى. طب إيه اللي يخلي ده يتضخم؟ جزء منها من زيادة الوزن، جزء منها من شيء اسمه ارتجاع مريء هنتكلم عنه حالا، جزء منها من السن وضعف العضلات بتاعة سقف الحلق. وتكملة للجزء بتاع الحلق كمان الناس اللي عندها تضخم شديد في اللوز أو في مؤخرة اللسان. ده مؤخرة اللسان وتضخم اللوز وارتخاء سقف الحلق إذا اجتمعوا في شخص واحد بيبقى الموضوع صعب جدا جدا، وبتلاقي الشخص ده مش بس بيشخر، ده شخير جامد جدا جدا، وينقطع كمان تنفسه أثناء النوم زي ما هقولها لحضرتك تاني كمان شوية. واللي بيزود المشكلة برضو حتة ارتجاع المريء، وده الناس دي بيبقى في الغالب معاها رقبة قصيرة، وبتبقى يعني نقول عليها زايدة شوية في الحجم بتاعها، اللي هم مع الناس الأصحاب الوزن الزائد. السبب الثالث ده بقى، وده سبب مهم جدا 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 جدا، ألا وهو ما يسمى ارتجاع المريء. صحيح ده له حلقة منفصلة، لكن باختصار برضه من غير ما نشعر هنا عند المعدة سائل المعدة أو عصارة المعدة، ودي مية حمضية، ممكن تهرب من باب المعدة نظرا لأن باب المعدة فيه ارتخاء، وترجع لغاية الحلق، نشعر أو لا نشعر مثلا بحموضة أو ألم أو مفيش. والأكثرية بيبقى مفيش شعور في هذه المنطقة اللي بنسميه الارتجاع الصامت. عصارة المعدة لما ترجع لغاية الحلق بتعمل شيئين. الشيء الأولاني إن هي ممكن تورم الحلق، تطول سقف الحلق، تعمل فيه تضخم في سقف الحلق، ده جزء، وده يزود الشخير. لكن أحيانا كمان عصارة المعدة تقع في مدخل الجهاز التنفسي عند الحنجرة، وده بيعمل اختناق حاد. شوف الطريقة ودي قصة أخرى غير قصة الشخير هشرحها لحضرتك كمان شوية. يبقى ارتجاع المريء ده سبب مهم جدا، وكثير كثير من المرضى هو لا يدرك ان عنده ارتجاع مريء نظرا ان هو ما بيشتكيش من هذه المنطقة، بالتالي هيروح للطبيب ليه؟ لكن هو بيشخر. بيجي هنا طبيب الأنف والأذن بيعرف انه عنده ارتجاع مريء من الكشف على الحلق، عندنا علامات تبين هذه القصة. ودي احيانا بقى احنا بنواجه فيها صعوبة مع المريض عشان نشرح له انه عندك ارتجاع مريء مع انه الطبيب ما كشفش غير على الحلق. وطبعا الطبيب ما نزلش بعينه لغاية المعدة اللي هي مثلا بمنظار على المعدة عشان يعرف هذا الموضوع، دي شغلانة طبيب الجهاز الهضمي. بالتالي المريض بيبقى مش مقتنع شوية، بالذات لما يكونش عنده أعراض، لكن دي بتبقى سبب رئيسي. بغض النظر بقى هل الشخص ده كمان بعد الشر عليه يعني عنده قرحة في المعدة أو لا، التهاب في المعدة أو لا، أي مشاكل أيا كانت ملهاش دعوة. احنا بنقول إن باب المعدة بيبقى فيه ارتخاء، فعصارة المعدة بترجع من المعدة إلى الحلق. ده مش معناها إن المريض بيستفرغ، هو بيرجع، لا، دي عصارة المعدة من غير ما نشعر بيها، وده سبب رئيسي مهم جدا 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 في أسباب الشخير. السبب اللي بعد كده بقى زيادة الوزن لوحده كده. يعني الناس أصحاب الوزن الزايد، وكل ما بيزيد الوزن كل ما فكرة الشخير بتبقى أكتر. صحيح مش كل الناس أصحاب الوزن الزائد بيشخروا، في ناس كتيرة ما بتشخرش برضه، ده صحيح. لكن احنا بنلاقي ان الشخص اللي بيشخر عادة بتلاقي وزنه زايد.
لكن ممكن لو عنده مشكلة في الأنف بس وهو نحيف جدا تلاقيه بيشخر، أيوه طبعا، بس احنا بنقول إن ده من أحد العوامل. علشان كده الناس اللي بتنقص وزنها بتتحسن جدا على فكرة الشخير. وزيادة الوزن مش بس قصة البطن، أنا اللي يهمني قوي الرقبة، ويهمني مؤخرة اللسان وسقف الحلق اللي هو مجرى التنفس. عشان كده ممكن واحد يبقى وزنه زائد لكن المنطقة دي ما فيهاش الحاجة اللي تضيق مجرى التنفس، فتلاقيه ما بيشخرش. السبب بقى المهم الأخير ألا وهو طريقة المعيشة. إيه المقصود بيها طريقة المعيشة؟ شوف بقى اللي بيحصل، تلاقي شخص راجل بالذات أكتر من السيدات بيشتغل طول اليوم، مرهق جدا جدا في العمل، ما عندوش وقت إنه ياكل إنه يشرب، يروح آخر اليوم بالليل مجهد جدا جدا، تعبان جدا، عضلاته مرتخية إيده ورجليه ومن ضمنها سقف الحلق، وجعان جدا. إيه اللي هيعمله؟ إنه جعان فهياكل وينام وهو قاعد. فده لازم يشخر، لازم ارتخاء العضلات مع الأكل أثناء الأكل والنوم بعدها على طول مباشرة يزود له ارتجاع المريء، مع ارتخاء العضلات لازم يشخر. ده الشخص العادي. ما بالك بقى لو اجتمعت عنده بعض العوامل الأخرى التانية؟ يبقى ده معناها إيه؟ معناها إن اللي احنا حكيناه ده كله يؤدي إلى الشخير الشديد، وكمان أحيانا الاختناق أثناء النوم. يبقى تعالوا نلخص. ايه اسباب الشخير؟ انسداد الانف المزمن، حساسيه بالانف، تضخم بالغضاريف، انحراف بالحاجز الانفي، زوائد لحميه داخل الانف مش اللي خلف الانف في الاطفال، ارتخاء وترهل سقف الحلق، ده نقطه مهمه جدا بالذات مع زياده السن وزياده الوزن، ارتجاع المريء المزمن بيعمل كده، زيادة الوزن كمان بتعمل كده، طبيعة الحياة والمعيشة إن أنا أروح آخر اليوم مرهق جدا آكل وأنام. صحيح أحيانا الغدة الدرقية لو إفرازها قليل بيبقى سبب، بس مش ده بنتكلم عليه باعتباره دي حاجة مرضية أخرى تانية، ده مش قضية. طب تعالوا نشوف بقى الشخير ده يترتب عليه إيه؟ إيه المشاكل بتاعته؟ الحقيقة لو جه المريض بيشتكي لي إنه أنا بشخر، فباجي أسأله هل الشخير مزعجك ولا لا؟ غالبا هيقول لي لا زي ما قلنا في اول الحلقه. طب هل بيزعج الزوج او الزوجه او العكس طبعا يعني؟ اه. طيب هيجي السؤال اللي بعده، عندك استعداد؟ هل تتمنى؟ هل ترغب ان انت لازم تضيعه؟ اذا قال لي اه ده طريق، واذا قال لي لا مفيش حاجه انا اقدر اعملها له، لانه اذا لم يكن هناك رغبه من المريض نفسه مش هنقدر نساعده، زي ما انا هقول لك بعد كده، لان ليها مجموعه من العوامل. لكن يجي السؤال التاني بقى اللي هو غاية في الخطورة بالنسبة لي أنا كطبيب. هاجي أسأل مش المريض، أسأل الزوج أو الزوجة طبقا طبعا لمين اللي بيشتكي. هل لاحظتي يا ستي إنه أثناء النوم في الليل ممكن الشخير يتوقف والنفس يتوقف ثانية ثانيتين ويرجع؟ يعني صوت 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 ثم صوت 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 تاني. إذا قالت لي أنا لاحظت وكذا مرة، هنا نقف وقفة بقى، لان دي هنسميها ايه؟ هنسميها انقطاع للتنفس اثناء النوم. يعني ببساطه مجرى التنفس احنا قلنا عليه داء وتسبب في الشخير، لكن ممكن يقفل خالص ثانيه ويرجع يفتح تاني، بعد فتره يقفل خالص ثانيه ويرجع يفتح تاني. دي اللي اسمها ايه بقى؟ اسمها انقطاع للتنفس اثناء النوم. دي قصه تانيه. يبقى اللي بيشخر فقط دي حاجة هترجع له إذا كنت عندي رغبة في العلاج أو لا. أما اللي بينقطع التنفس أثناء النوم دي قصة تانية خالص ومهمة جدا جدا، لأن لها مضاعفات خطيرة. إذا تكررت القصة بتاعة انقطاع التنفس يترتب عليها ارتفاع مستوى ثاني أكسيد الكربون في الدم وانخفاض مستوى الأكسجين. بمرور الوقت والزمن بتعمل مضاعفات خطيرة، من أهمها ارتفاع ضغط الدم، ضعف في عضلة القلب، النعاس والنوم أثناء اليوم، لأنه الشخص ده اللي بينقطع التنفس عنده ما بيبقاش نام كويس، ما يبقاش نام بعمق. طب ما نامش كويس امبارح واول امبارح ومن شهر ومن 6، يبقى تلاقيه بالنهار دايما بينعس، فاقد التركيز في عمله. طبعا دايما على الحالات المتقدمة شوية، ده ممكن ينام وهو سايق، ينام اول ما يقعد يتفرج على
التلفزيون بعد مثلا ما يتغدى، اتغدى او كل تلاقي راسه نعست شويه، التركيز بتاعه والذاكره بتاعته بدات تبقى ضعيفه، يبقى لها مضاعفات خطيره جدا على البني ادم. والموضوع ده بقى بتاع انقطاع التنفس اثناء النوم ده ليه حلقه لوحدها نتكلم فيها في وقت من الاوقات تاني ان شاء الله. طب تعالوا نشوف ايه هي الطرق اللي احنا نعالج بيها مين الشخير دلوقتي. ببساطه احنا عايزين نشوف الاسباب، ثم نعكس الآية، كل سبب من الأسباب نحاول نعالجه لوحده أو نعالج الأسباب مجتمعة، لأن أحيانا بتبقى في أكتر من سبب مجتمع معاها علشان خاطر نتخلص من المشكلة بتاعة الشخير، أو من باب أولى طبعا انقطاع للتنفس اللي قلنا لها حلقة لوحدها. طيب بالنسبة للأنف، أول شيء الكشف، والله لقينا إن في حساسية جامدة في الأنف، بندي علاج الحساسية، مضاد الهستامين وبخاخة الأنف التي تحتوي على الكورتيزون، فيها تحسن والنفس سليم الحمد لله. ما كانش يبقى الخطوة التانية إن أعمل أشعة مقطعية على الأنف والجيوب الأنفية وأشوف هل فيها زوائد لحمية وأنا مش شايفها، هل الغضاريف متضخمة جدا، هل المريض ده بقى ينفع يتعالج بالعلاج فقط البخاخة وأقراص المضاد الهستامين، ولا محتاج لعملية علشان خاطر التنفس يفتح. يبقى إذا التقييم علاج وأشعة وآخد قرار عشان أقدر أساعد المريض ده. ده جزء الأنف. الجزء التاني اللي قلناه بتاع سقف الحلق، وللأسف ما عندناش في سقف الحلق دي علاج، هو حاجة من الاتنين، يا بسيبها لو كانت صغيرة مش كبيرة مش مترهلة، يا بعمل لها عملية، بعمل استئصال جزء بسيط لسقف الحلق، بنسميها تجميل الحلق أو تجميل سقف الحلق. أحيانا لو اللوز متضخمة جدا يبقى كمان غير إن أنا بعمل عملية سقف الحلق اعمل استئصال للوز دي كمان ايوه، حتى لو الشخص كبير، ايوه حتى لو الشخص عنده 40 50 70 سنه، ما هو الهدف ان انا اوسع مجرى التنفس. مؤخره اللسان من النادر قوي ان احنا نلاقيها متضخمه وتحتاج لتدخل جراحي، انما وارد، لكن احنا الطبيعي بنلاقيه كتير، يا سقف الحلق لوحده يا سقف الحلق كمان معاه اللوز. طب هل بنبتدي بالعمليه دي ولا لا؟ هقول لحضرتك حالا. نروح للسبب اللي بعده، ارتجاع المريء، واتفقنا ان ارتجاع المريء ليس له علاقة بمشاكل المعدة، هو باب المعدة مرتخي وعصارة المعدة بترجع منه بغض النظر في اعراض ولا لا. هنا بقى بيبقى عندنا تضاد شوية ما بين رأي طبيب الانف والاذن ورأي طبيب الجهاز الهضمي. احنا بنبقى شايفين انه مريض ضروري ياخد الحبوب بتاعة المعدة اللي هي بتقلل عصارة المعدة، والحبوب اللي هي بتنظم حركة المريء لغاية تحت. طبيب الجهاز الهضمي أحيانا بيبقى شايف إن المريض سليم ما عندوش مشاكل، ولكن الحقيقة إحنا من ناحية بندي العلاج، ومن ناحية أخلي المريض يراجع طبيب الجهاز الهضمي. قد يطلب منه منظار على المعدة بالذات لما يكون المريض ما عندوش أي أعراض هنا، وياما ناس لقينا عندهم مشاكل في الجزء السفلي من المريء أو في المعدة مع إنه ما كانش عنده أعراض هنا، أعراضه كلها في المنطقة بتاعة الحلق والشخير وكده. يبقى القصة دي محتاجة مننا علاج للمعدة، ممكن طبيب الأنف والأذن يبتدي العلاج ثم يكمل يخلي المريض يتابع مع طبيب الجهاز الهضمي، وإذا طلب منه منظار بنقول له لو سمحت وافق على عمل المنظار وشوف الدكتور هيقول لك إيه. لما نوصل لمرحلة طبيب الجهاز الهضمي يقول له خلاص أنت سليم بالنسبة لهنا ولو سمحت توقف عن علاجك، يجي لي بقى أنا أشوف أحيانا أخليه يكمل علاج المعدة وأحيانا أخليه يتوقف بقى. نيجي للسبب اللي بعديه ألا وهو زيادة الوزن. خلاص دي مفهومة، حلها الوحيد هو إنقاص الوزن، وإنقاص الوزن دوت موضوع بياخد وقت، مش مطلوب إن حضرتك تبقى سريع فيه وتنقص وزنك بسرعة، لا احنا محتاجين ننقص وزننا واحدة واحدة، اللي هي بمعنى أصح تغيير نمط الحياة. اللي هيخش معايا كمان فيها السبب اللي قلناه الأخير، اللي هو ما ينفعش آكل وأنام بالذات بالليل، لازم يكون عندي من 3 ل 4 ساعات قبل النوم، وما تنفعش تبقى وجبتك الرئيسية حتى بتاعت بالليل. طب يا دكتور ما أنا هعمل إيه؟ أنا ظروف عملي. لا لازم تحلها، لازم تاكل أثناء النهار عشان ما تروحش آخر اليوم تبقى مرهق جدا وتاكل وتنام.
ولازم تحاول تظبط طبيعة العمل بتاعتك بحيث يبقى فيها فترات كويسة من الراحة. ضروري جدا. احنا بنشتغل على حساب وقتنا، على حساب راحتنا، على حساب جسمنا. لازم يكون عندنا هذا القدر من التوازن. يبقى إنقاص الوزن مع تغيير نمط الحياة هيساعدك كمان في تجنب الحتة الأخيرة بتاعة الإرهاق والنوم بعد الأكل مباشرة. يبقى لو هتاخد بالك كده احنا قلنا ايه؟ في حاجات للطبيب يعملها وفي حاجات عند حضرتك تعملها. يجي هنا بقى السؤال الأولاني خالص، انت الشخير مضايقك؟ يبقى لازم تسمع التعليمات، لازم يبقى عندك إرادة قوية عشان نغير الدنيا. ياما في مرضى سمعوا الكلام وحياتهم اختلفت، مش عايز اقول لحضرتك 360 درجة. في ناس ما قدروش. احنا عندنا بقى نوعين احنا بنلخصهم: علاجي وجراحي. هل احنا نبتدي بالعملية؟ الحقيقة من وجهة نظري لو حضرتك خدت علاج الأنف واتحسنت، وخدت علاج ارتجاع المريء، ووزنك نزل، وكمان غيرت طريقة النوم بعد الأكل والإرهاق، في الغالب هتتحسن بنسبة كبيرة جدا قد تصل ل 90%. يتبقى لي شوية حاجات صغيرة. والله لو بعد ده حبة الشخير الباقيين معتادهم أنت أو شريكك، أهلا وسهلا حاسبهم. ما كانش يبقى هخش للجزء الجراحي اللي هو بتاع سقف الحلق واللوز والأنف. طب مين قبل مين؟ دي طبقا للحالة، يعني طبقا للي عنده المشكلة دي الأول ولا اللي عنده المشكلة دي الأول، مين أكتر من مين، فنبدأ نعتمد عليه. يبقى هل العملية هو العلاج الأول والأخير؟ لا طبعا. يبقى هي مجموعة من العوامل لازم حضرتك تمشي فيها واحدة واحدة وتاخد وقتك، لأن القصة دي ما هياش زرار ندوس عليه كمان أسبوع أبقى زي الفل. طيب لو جالي مريض قال لي أنا بشخر، حكيت له التفاصيل دي كلها، قال لي لا يا عم أنا كده مرتاح وكويس، أنا مش عايز أعمل حاجة وأنا ما بتخنقش الحمد لله. أقول له طيب طبعا دي حاجة ترجع لك، أنا ما أقدرش أتدخل، بس خد بالك الشخير لما يكون موجود وبيزيد بمرور الوقت لابد أن يتحول إلى انقطاع للتنفس أثناء النوم. مش لازم دلوقتي، كمان 5 10 20 سنة. وبالتالي لو سمحت لو كنت بتشخر، عايزك تروح للطبيب، اسمع الكلام اللي عنده، حاول تلتزم بالتعليمات علشان الشخير ما يزيدش ويوصل لانقطاع للتنفس. هو يعني اكيد يا دكتور كل اللي بيشخروا هيحصل لهم كده؟ طبعا لا، بس احنا بناخد بالاسباب. معظمهم بيحصل لهم الكلام ده بس بمرور الزمن. يعني الزمن ده يعني مش بعد سنة ولا 2، بعد فترة طويلة من العمر. طب ما يجراش حاجة لو احنا خدنا بالنا من الأول فما نوصلش للمراحل دي. يبقى حلقة النهاردة اتكلمت على أسباب الشخير، على المشاكل اللي بيواجهها، على بعض المضاعفات اللي ممكن تحصل، وعلى طرق العلاج. في حلقة تانية إن شاء الله نتكلم على فكرة انقطاع للتنفس، سببه، تفاصيله شوية، ونحله إزاي إن شاء الله. شكرا لمتابعتكم.